انا ياسر oui moi. راه الناس تشكي يا سيد مدير الاشغال العموميه، هاي الناس تشكي من الطرقات، هاي الناس تشكي وانت قاعد تزيد لنا في ال délai وتطلع. يا وين الناس تشكي من الطرقات، سرح سرح، نقص لي من ال délai وخلي الناس نفرحوهم. يا ونقص لي من les délais وانطلق لي في الاشغال. هاي الناس تشكي يا سيد مدير الاشغال العموميه، هاي الناس تشكي من الطرقات هنايا في باتنا.